نادين شلون اتخطى؟ تتخطين منو؟ منو تتخطينه؟ التخطي نوعين، التخطي نوعين. عن يا تخطي تحجين؟ ذكريلي نوع التخطي اللي ما قدرين تتخطينه. هل هو صاحب مواقف حلوة وياك؟ هل هو يستحق انه انت قاعد تتعذبين وما قاعدة تقدرين تتخطينه؟ هل هو واقف لك بيوم من الايام، ساندك وسمعش كلمة حلوة، مطبطب عليك، شايل مصرفك؟ يعني يستاهل ينذكر بخير، عباله رصيد عندك حلو، إلى مواقف حلوة وياك، وشاءت الظروف وشاءت الأقدار وشاءت الأيام وشاءت الحظوظ وافترقتوا. شنو السبب؟ مو مهم، we don't care، مو مهم، افترقتوا. هذا اللي أنا شوية أتعب إلا أتخطاه، اللي أتذكر منه ليلة حلوة سمعني بيها كلمة حلوة، طلعني من mood طايح حظه، يوم من الأيام طبطب علي. حتى الزوج من تطلقين، حتى من تطلقين، أكو نساء ما تتخطى طليقها، ما تقدر تتخطاه، وهم نوعين. فأنت من يا هو؟ أنا أريد أعرف يا هو هذا اللي أنت ما تقدرين تتخطينه.